السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم. اليوم جيت ندير لو سبور في الصباح في الغابه ديال قنيطره. ما بقيتش ندير لو سبور في العشيه حيت راكم دابا عارفين زادوا الساعه. دونك في الليل وفي العشيه تيكون ظلام، دونك من الاحسن تريني في الصباح عاد نمشي لو طرافاي ولا لو بيرو ديالي. دونك تنستعمل دابل تايم. دابل تايم شنو هي الدابل تايم؟ هو انك تخلي لو طون ديالك اون فاسون دوبله. وانني مثلا دابا تندير لو سبور او ميم طون تنتكلم معكم، اوكي؟ دونك الوقت ديالك تيكون دابل تايم. مثلا عاوتاني الا مشيتي لعند ان ميدسان، دونك تتبقى في لاكو تتسنى الوقت ديالك باش تجي تدخل عند الطبيب. دونك في هذا الوقت هذا تيضيع بزاف. من الاحسن تستعمل الدابل تايم، انك تشد في ديك الوقت انك تقرا ان كتاب، تقرا ان ليفر، او لا دي معاك ورقه وستيلو، وبعض المرات تيطيحوا لينا افكار في الراس نوطيهم. دونك هذا تيتسمى الدابل تايم. ماشي هادشي علاش بغيت نتكلم معكم على واحد 5 ديال الحوايج اللي هما جلوبال، ماشي غير هما اللي كاينين، مي هما اللي هما اسونسيال يخليوك انك تلقى خدمه ان شاء الله. دونك ديفلوبور يلا تخرجتي او لا باقي ما تخرجتيش وتتفكر انك ما بغيتيش تشومي وبغيتي ان شاء الله اون فوا تخرج تلقى خدمه ان شاء الله يا ربي. اول حاجه هو لو سافوار فير ديالك، لو سافوار ديالك، لي كومبيتونس ديالك. واش داكشي اللي تتعرف تتلائم مع سوق الشغل او لا؟ هذا سؤال خاصك تطرحه على راسك. ما تضحكش على راسك اون طونكو ديفلوبور، ما تضحكش على راسك. شوف واش داكشي اللي تتعرف واش هو اللي طالبينو لي ريكروتور او لي سوسيتي في لو موند دو طرافاي. دونك الا شتي راسك بانك ما تتعرفش داكشي اللي مطلوب في سوق الشغل، من الاحسن غادي تمشي وتحاول تعلمه. مثلا ماشي غتعلم كلشي، مي سوفي دو سو فوكاليزي sur une ou deux technologies. C'est bon? Donc, la majorité des technologies maintenant qui sont sur le marché du travail, l'implore bzaf en tant que développeur web, qui est Angular, qui est Symfony, à d'un côté front-end qui est Angular, qui est Vue.js, côté back-end qui est Symfony, J2E, Laravel, ou بالنسبة les desktop qui est le Python. Ok? ومن الاحسن انا تنشجعكم انكم تمشيو كوم دي ديفلوبور ويب اي اوسي كوم دي ديفلوبور موبيل. ديسكتوب حاولوا انكم ما تبازاوش عليه بزاف، حيت لا ماجوريتي دابا ديال لي ديفلوبور تيتخرجوا تيكونوا قاريين سي شارب وسوينغ بجافا. دونك بالتالي شتي طرا هو انه تخدم الديسكتوب وتيخلي الحوايج اللي هما مهمين مثلا الويب او لا الموبيل. ولا مشيتي كما قلت لكم في لا فيديو بريسيدونت ان الا مشيتي ويب عندك لا بوسيبيليتي انك تمشي موبيل دون فاسون فاسيل. هذا لو سافوار فير. شنو يمكن لك؟ كيفاش يمكن ليا الا اكتشفت انني ما عنديش هذوك لي تكنولوجي اللي طالبهم سوق الشغل؟ اشنو يمكن ليا ندير؟ tout simplement sur internet il y a plein de vidéos, des tutoriaux, des livres, des bouquins. كاينين دي فورماسيون اللي هما بيونت، كاينين دي فورماسيون اللي هما غراتويت. شوفوا لي غراتويت، ومن بعد الا بغيتي تكون بروفيسيونيل وبغيتي تعلم دغيا وبغيتي تاخذ واحد ليكسبيرتيس اللي هي ديجا واجده، خذوا دي فورماسيون بيونت راه كاينين سور انترنت. دونك هذا بالنسبه لو سافوار فير. بالنسبه لدوزيام شوز هي لو سافوار اتر ديالك، وانك خاصك تخدم على لو سافوار اتر ديالك. الا كنتي ان ديفلوبور مثلا كاليفيي تتفهم مزيان في الديفلوبمون، ولكن لو سافوار اتر ديالك ضعيف. لو سافوار اتر هي انت كشخص، يعني لا فاسون دي اجير، لا كومونيكاسيون ديالك، لا فوا ديالك، لا بسيكولوجي ديالك، لا بيرسوناليتي ديالك. هادو هو لو سافوار اتر ديالك، خاصك ضروري ما تخدم عليهم. اوكي دونك اللي ديالي عيات. دونك هذاك لو سافوار اتر اللي تكلمت لكم عليه هو انك مثلا كما قلت لكم الا كنتي ان غران ديفلوبور كي سو ريسبكت، ان ديفلوبور كاليفي، ولكن لو سافوار اتر ديالك ضعيف، يعني البيرسوناليتي ديالك ضعيفه، مثلا
ou la communication directe la façon d'agir, la voix dialogue, parce que c'est très très important. Avec l'expérience, alors, il est un grand développeur ou le savoir-être, soyez sûr et certain que je vais être recruté. Alors, nous avons un entretien. La première fois, nous avons RH, ressources humaines. Les ressources humaines, nous avons le développement. ما غاديش تعرف النيفو ديالك نتايا في لو ديفلوبمون دونك ملي غادي تجلس معاك غادي تشوف كيفاش تترياجي كيفاش تتهضر واش فيك لو تراك ماشي تيشدو لو تراك هادي عادي ولكن واش ميتريزي لو تراك ديالك ولا لا اوكي واش ما تتبيرتورباش واش بزاف د الحوايج خاصك تلعب على هاد لي شوز تري تري امبورطون كيما قلت لكم انت كاع تكون ان كون ديفلوبور ولكن لو سافوار ايتر ديالك ضعيف وبالتالي ما غاديش تركروتا ولا ما غاديش يقبلوك اصلا باش دوز لو دوزيام اونتروتيان. ثالث حاجه اللي هو تري تري امبورطون لو سي في مالوغوزمون انا دوزت بزاف ديال لي زونتروتيان ديال لي ديفلوبور وديال لي زانجينيور تلقى نفس تقريبا لو سي في لا بارتي دو كومبيتونس كلكم دايرين لا ميم شوز كلكم تعرفوا كاع لي لونغاج تعرفوا كاع لي فريم ورك كاع لي بلاتفورم وهذا فريمون كاتاستروفيك ما يمكنش ان ديفلوبور يلا تخرج مثلا او لا يلا عنده اون اني ولا 2 ans ديكسبيرتيس و ديكسبيريونس وتيفهم في الديسكتوب وتيفهم في الموبيل تيفهم في الويب سي با بوسيبل دونك اللي بغيت نوصيكم عليها وخذوها بعين الاعتبار هو لو سي في ديالكم لو سي في ديالكم خاص يكون ماشي بالضبط انكم بداو تعمروا فيه عمروه ولكن داكشي اللي تتعمروا فيه ولا داكشي اللي تكتبوه خاصكم ضروري ما تميتريزيه وتعرفوه الا ما ميتريزيتوش وما عرفتوهش راه عندكم ان ريسك انكم ما غتركروتاوش لان مثلا كنتي لو سافوار ايتر ديالك مزيان ودزتي من عند RH غيدوز لك عاوتاني غيدوز لك سوا ان اكسبير اون ديفلوبمون سوا ان شيف دو بروجي تكنيك دونك هنا غادي تلقى ان غران بروبليم هو انك تكنيكمون يحصلك وغيبقاك بانك ما تعرفش كاع التكنولوجي او لا غير سامع بهم او لا شتي كيلكو توتوريو صافي وما درتيش لا براتيك وما عرفتيش داكشي مزيان هذا حوايج اللي هما فريمون اللي تيطيحوا لو ديفلوبور والمشكل اللي تيطرا هو ان الثقه في النفس ديالك تضعف علاش تضعف حيت مشيتي عند السوسيتي الاولى مشيتي على السوسيتي الثانيه مشيتي عند السوسيتي الثالثه وكلهم غوجتاوك وما قبلوكش دونك انت ما تبقاش تثق في راسك وانت اللي درتيها بيدك دونك من الاحسن الله يجازيكم بخير ردوا البال مزيان لهاد النقطه هذه ديال لو سي في ما ديروش فيه نامبورط كوا ماشي بالضبط يكون عامر خاص يكون كلير ويكون عنده علاقه على ديك لانونس اللي نتوما دفعتوا لها اوكي دوك ردوا البال هاد 3 نقاط مزيان الوغ النقطه الرابعه وهي لا فيزيبيليتي سور لو نت علاش نتوما دي ديفلوبور و نون با فيزيبل سور انترنت بغيتو تخدموا وناعسين في الدار لا ديك الوقت اللي انا ما تندير فيه حتى شي حاجه وجالس في الزنقه وجالس نبدا نتحسر وندير في الاعذار ونبدا نقول حق الدوله دارت لي عليها اونتر غيومي قراتك عطاتك ان ديبلوم علماتك واحد مثلا واحد العلم دونك صافي دارت لي عليها هي اونتر غيومي بيان سور دونك نتايا ما خاصكش تبقى تقول الا راه هما المسؤولين هما اللي ما قراوناش مزيان او لا هما اللي ما علموناش مزيان او لا هما اللي خاصهم يخدمونا وي ايفيكتيفمون هما خاصهم بويسكو داروا هذا الشيء هذا العلم هذا وبغاو يقراو دونك خاص ضروري يوفروا لنا الخدمه ولكن انت عندك عقل تبارك الله وزيت ادولت دونك راك تشوف عندك سور انترنت راه تشوف شنو تيطلبوا الناس كاينين كيما قلت لكم دي توتوريو كاينين دي ليف كاينين دي بوكان اللي تقدر تقراهم باش اوغمونتي لا بيرفورمانس ديالك اون باراليل مع القرايه ديالك باش تكون بيان سور ان ديفلوبور كاليفي وتلقى ان شاء الله خدمه دونك لو سي في ديالك خاصك ضروري ما تخدم عليه ولا فيزيبيليتي سور لو نت لا فيزيبيليتي سور لو نت راه خاص ضروري داك لو سي في ديالك من الاحسن لو سي في ديالك ديرو سور لو نت راه كاينين دي سي في او لا دي سيت او لا دي بلاتفورم كي vous permet de créer un CV en ligne مثلا دو يوبوز ديال دو يوبوز وكريي فوتر سي في gratuitement وعلاش نقول لكم انا تكريو ان سي في سور لو نت
حيت مثلا ان recruteur داير اون انونس بغا مثلا دي ديفلوبور Angular ou la Symfony ou la Laravel. Donc soyez sûr et certain que avec le recruteur à la RH راه تيديروا des recherches sur le net. Donc مثلا نتايا تصور معايا لو سي في ديالك فيه لو مو او لو تاغ Angular او لا Symfony او لا Laravel. Donc automatiquement غادي يطلع ليه في جوجل لو سي في ديالك غيتريفيرونسا le CV ديالك راه sous forme d'un fichier ou là d'une page HTML donc راه غادي تريفيرونسا وغيطلع في لي موتور دو ريشيرش دونك نهار ملي غادي تبوستولي راه غادي يقلب عليك يدير لو نون ديالك سور لو نت راه سوي سيغ نتوما ما تعرفوش هاد القضيه يسحب لكم نتوما الريكروتور اون فوا انت تصيفط ليه لو سي في صافي تيتسناك حتى تجي عنده باش يدوز لك لونتروتيان لا دابا راه ملي تتصيفط له سي في اول حاجه تيدير تيطابي لو نون ديالك في جوجل وتيشوف دي زانفورماسيون عليك او موان تيشوف التصويره ديالك لي زاكتيفيتي ديالك واش عندك ان سي في سور لو نت ولا كان عندك ان سي في سور لو نت كما قلت لكم لا فيزيبيليتي ديالك تطلع لا فيزيبيليتي ديالك تطلع وبالتالي لا شونس ديالك انك يعيطوا لك دابور بور لونتروتيان تطلع حتى هي هذه داك لكم غير على لو سي في مي لا فيزيبيليتي سور لو نت هي لارج علاش تصور معايا تخدم على لو سافوار فير ديالك انت تخدم على لو سافوار فير ديالك سيتادير انك تتعلم الجديد وشحال ما تعلمتي الجديد راه تزيدوه لو سي في وشحال ما تعلمتي الجديد تدير لا براتيك ومنين دير لا براتيك طلع هذوك لي باكيج او داك لي تي بي اللي درتي طلعهم في جيت هاب وبالتالي غيولي عاوتاني عندك ريفيرونسمون السميه ديالك تزيد تطلع ملي غادي طابيو مثلا انو سميتك مثلا غادي طابيها في جوجل غيطلع له سي في غيطلع عندك بان عندك ريبوزيتوري في جيت هاب عندك دي تي بي خدمتي عليهم سيرتو اللي كانوا عندك دي تي بي اولا دي بتي بروجي خدمتيهم في داك لو سونس اللي بغا داك لو ريكروتور مثلا خدمتي دي بروجي سور سيمفوني لارافيل انجولار في جي اس جي 2 او وبالتالي شنو غيطرا غيكون عندك لا شونس انه يعيطوا عليك وغادي تكون من الناس اللي هما تنتظروا انهم يشوفوك باش ايفيكتيفمون يكونفيرميو دوك لو سافوار او لو سافوار فير لو سافوار اتر ديالك دونك هنايا تيجي الدور ديال لو سافوار اتر ديالك لان ديجا عندك لو سافوار فير تيجي لو سافوار اتر ديالك باش يكونفيرمي داك لو سافوار فير ديالك لا بويسونس ديالك كوم ديفلوبور ان طون كو ديفلوبور سوا ويب او موبيل او لا ديسكتوب الوغ خذ اون كونسيديراسيون هاد لي 4 ايتاب اللي ماشي هما اللي كاينين مي انا هادو اللي تيبانوا ليا فريمون لارج او لا جلوبال لا ديرنيير لا سانكيام اللي هي لا بلوز امبورطونت هي هاد لا سانكيام اللي غنقول لكم دابا هاد لا سانكيام تتلعب 90% انك تركروتا وانك تقبل في ان سوسيتي وهي علاقتك مع الله سبحانه وتعالى وي علاقتك مع الله سبحانه وتعالى هي تري تري امبورطونت لان الله سبحانه وتعالى هو اللي تيبارك لنا في الاعمال ديالنا هو اللي تيرزقنا هو اللي تيدير لنا كلشي دونك هادوك 4 الحوايج اللي كنت ذكرت لكم هادوك هما الاسباب هادوك الاسباب تيلعبوا الدور ديال 10% ولاني بلا بهم راه ديك ليغ ديرنيير ما تتكونش اكتيفي باش تاكتيفيها خاصك تخدم هادوك لي 4 الاولين عاد دير عاد تدوز لا 5 ايتاب اللي هي العلاقه ديالك مع الله سبحانه وتعالى خاصك تخدم عليها خاصك تكون تتصلي خاصك تدير الخير خاصك بزاف د الحوايج ما تغش حتى شي حد سيرتو ان شاء الله منين تخدم وداكشي حاول انك ما تغش في الخدمه ديالك حاول تعطي له الماكسيموم ديالك حاول ما تغش لو ريكروتور ديالك اكسيتيرا والله سبحانه وتعالى غادي يبارك لك في العمل ديالك وغادي تلقى ان شاء الله خدمه باذن الله دونك خدم على العلاقه ديالك مع الله سبحانه وتعالى وما تخاف من حتى شي حاجه وتوكل على الله سبحانه وتعالى الا توكلتي على الله سبحانه وتعالى ما غاديش يخيبك سوي سور اي سيرتان كو لا توكلتي على الله سبحانه وتعالى ما غاديش يخيبك دونك غادي نختم بواحد القوله تيقولها الدكتور العلامه محمد راتب النابلسي تيقول لك اعمل بالاسباب كانها كل شيء ثم توكل على الله كانها ليست بشيء انا عاود اعمل بالاسباب كانها كل شيء
ثم توكل على الله كانها ليست بشيء. شنو هي هذيك اللي ليست بشيء؟ هي الاسباب اللي درتي في الاول. باش الله يعاونك خاص ضروري ما دير اسباب، خاصك تقرا، خاصك تعلم، خاصك دير بزاف د الحوايج. ملي تتوكل على الله سبحانه وتعالى من ديك الساعه تعطيك الله سبحانه وتعالى داكشي اللي بغيتي، داك المبتغى ديالك، ما تقولش بان راه هذيك الاسباب اللي درت او لا راه انا اللي واعر، لا، خاصك تقول بان الله سبحانه وتعالى هو اللي يعاونك، هو اللي يوصلك انك توصل لهذه المرتبه هذه، او لا انك تلقى هذه الخدمه او لا تلقى هذا الرزق هذا، لان الله سبحانه وتعالى هو الرزاق. وهذيك الاسباب كانت غير اسباب باش الله سبحانه وتعالى يعاونك. وما تنساش بان هذيك الاسباب اللي عملتي بها راه الله سبحانه وتعالى اللي يعطيها لك، اللي يوصلها لك او لا اللي يوفرها لك. هادشي اللي كنت بغيت نقول لكم هذا الصباح هذا، بغيت نبارطاجي معكم هادشي هذا. ان شاء الله غادي نهضروا بزاف ديال الحوايج اخرين. بريسك انا 3 فوا تندير فوتينغ في هاد الغابه الزوينه ديال قنيطره. دونك ان شاء الله فيما نجي ندير الفوتينغ نسالي ندير لكم فيديو بحال هذا ان شاء الله. اوكي يلا خليوني نمشي نخدم حتى انايا. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.